أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله نكملوا داكشي اللي بدينا من قبل. دونك كنكملوا توجور في لي غودغيسور سيركل مونوفازي. دونك كندوزو دونك دايما حنا في لي غودغيسور نو كوموندي. هنا خدامين على الدوزيام مونتاج ديال لا غودغيسور دو بالتيرونس. دونك هاد الغودغيسور هذا كيتسمى ا بوين ميليو ولا بريز ميديان. ا بوين ميليو ولا ا بريز ميديان P2. دونك فوالا توجور في الاخر كيكون اباز ديال لي ديود، كيكون المونتاج ديالو بحال هكا. كيكون عندنا ان ترانسفورماتور كيكون فيه هاد بوين ميليو، كيكون مقسوم دو سيكوندير ديالو كيتقسم دو بارتي، كيعطينا نفس طونسيون في الجهاز بجوج. فوالا يا اما كنمثلوهم بحال هكا، كناخدو الريفيرونس ديالنا من هنا لهنا، والثاني E1 هي هادي و E2 هي هادي، ولا سينو نقدر ناخدو U1 هي هادي و E2 تكون الفلاش ديالها لتحت. وهنا كنديرو من بعد، هنا كندير كتساوي، كتلقى عندي U1 كتساوي موان E2. دونك في هاد الكادي ديالنا حنا درنا U1 كتساوي E2، دونك خديناهم بجوج كيشوفوا الفوق وكيتساويو صافي. فوالا عندي D1 و D2. فوالا D1 D2 عندي U D1 U D2. ها الكورون ديالي هو مرسوم، ها ال ها ال UR اللي كنقلبو عليه حنا هي هادي. فوالا الاليمونطاسيون ديالنا توجور عندنا UM U1 est égal U2 est égal UM sin θ. دونك توجور كنخدمو θ. دونك خدينا الطونسيون، خدينا وحده فيهم. دونك U1 دونك هنا U1 كتساوي E2. دونك ها الاخر اللي عندنا، دونك فوالا هي هادي الاليمونطاسيون ديالنا، هي اللي خدمنا بها في لي كور، في لي بارتي الاولين ديال الكور. دونك دابا غنمشيو ندوزو لاناليز فونكسيونيل. فوالا توجور عندنا هنا عندنا دو ديود ا كاثود كومين. دونك هادو بجوج لاصقين على بعضياتهم بالكاثود، دونك كيتسمى دو ديود ا كاثود كومين. دونك غنطبقو نفس لا ريغل اللي كنا ديفينينا في البارتي الاولى ديال الكور. دونك لا ديود ملي كيكون عندنا دو ديود ا كاثود كومين، دونك لا ديود كي بوسيد لو بوتونسييل ديال لانود لو بلو élevé هي اللي غتكوندويزي ليا. فوالا دونك غنمشيو نيتيديو هنا. دونك عندي هنا ناخدو مثلا نحطو واحد 3 دي بوين. مثلا ناخدو هنا ها ال A، هنا ها B، ها C. فوالا غنحطو بلي عندي U1 كتساوي U2 كتساوي ليا VB moins VA، VB moins VA كتساوي ليا VA moins VC. ياك كتساوي الطونسيون اللي كاين عندي، البوتونسيال ديالها ناقص هذا، ديالها ناقص هذا. فوالا دونك في هاد برومي بارتي ديال الاخر، دونك سي تيتا كتنتمي للانترفال 0 حتى ل بي، عندي هنا U1 اللي كتساوي هادشي عندي كامل، كتساوي U2 كتساوي VB كتساوي VB moins VA كتساوي ليا VA moins VC. غتكون عندي سيبيريور إيكال à 0. امبليك كوا؟ أن VA هادشي شنو كيعطينا؟ دونك عندي VB كبر من VA وعندي VA كبر من VC إي VA من VC. دونك شنو غيكون عندي؟ دونك عندي هنا تنكون عندي VA كبر من VC و VC VA VB كبر من VA و VA كبر من VC. دونك VB كبر من VC. ياك هادي هي الريزلت اللي بغيناه حنا. دونك عندي دابا كنكومباريو هاد لي دو بوتونسييل باش نعرفو شكون فيهم غتكوندويزي. دونك VB كبر من VC. دونك البوتونسييل عندي في الديود الاولانيه كبر من البوتونسييل عندي في الديود الثانيه. دونك انا انود كاثود كومين، دونك غيكون عندي هادي غتكوندويزي وهادي غتكون بلوكي. دونك دي باسونت et D2 بلوكي. فوالا دونك من هنا نقدرو نحطو مونتاج ايكيفالون. دونك غنحط بلا ما ندوز بلا ما نحط الجهه ديال الترانسفورماتور، دونك غنحط غير بحال هكذا. نقدر نكتب بحال هكذا. فوالا دونك هذا باسون، دونك غندير ليه دو بوين بحال هكذا، راه سي ان كونتاك فيرمي. وغندوز لهنا نحط لا ريزيستونس ديالي هي هادي، وهنا لتحت غيكون عندي كونتاك اوفير. دونك هذا دي 1
هذا دي 2 فوالا. وهنا عندي الاي 2 وهنا عندي الاي 1 وعندي الاي ار ديالي هي هادي. ها الاي دي 1 اي دي 2 فوالا. والاي ديالي هي اي ار هي هادي فوالا. كلشي لي زيليمون ديالي ديال السيركوي ديالي هما كاينين عندي هنا حطيتهم فوالا. دي الاي دي هو هذا، اي دي 1 هو هذا، اي دي ار وهنا الاي الاي دي 2 اي دي 1 اي دي 2 فوالا. دونك من هاد المونتاج اللي عندي هنا نقدر نستنتج شحال من حاجه. دونك غنستنتج اول حاجه ان عندي دونك انا هذا باسون دونك غنكتب ديريكت اي دي 1 est égal 0 وهذا بلوكي دونك اي دي 2 est égal 0 فوالا. اي 1 اي دي 1 كتساوي اي ار فوالا. وغنمشيو نشوفو هنا اليو ار est égal كوا يو ار من هاد السيركوي اللي عندي هنا. دونك الا دخلنا لهاد الماي هادي هضرنا على هاد الماي هادي دونك عندي يو 1 كتساوي يو دي 1 بلس يو ار. دونك هنا يو 1 كتساوي ليا يو دي 1 بلس يو ار. دونك انا هادي كتساوي ليا 0 دونك يبقى ليا يو ار كيساوي ليا يو 1 فوالا. دونك من هنا نمشيو نرجعو لهنا اليو ار كتساوي ليا باينه دونك كتساوي ليا هي يو ار سور لا لوا دوند يو ار سور ار لا ريزيستونس اللي عندي دونك غتكون كتساوي ليا دونك هنا هي يو 1 سور ار فوالا. شنو اللي بقى لي دابا؟ بقات لي هاد اي دي 2 اي دي 2 دونك كنحسب الواد ماي دونك غنرجع هنا نحط نركب من هاد الجهه دونك عندي هنا اي لا لوا ماي اللي عندي هنا في هاد البلاصه هادي عندي اي 2 كتساوي ليا ولا زائد نديرو زائد هنا حيتاش عندي سيركوي فيرمي كامل بلس يو ار بلس اي دي 2 كيساوي 0. حنا بدينا بهاد البوان وبقاو غاديين راجعين حتى نرجع للاخر ديالها دونك غتكون كتساوي ليا 0 فوالا. عندي التات مع البي التات مع البي التات مع البي دونك ملي كنكتبو بحال هكا كيكون عندي 0 فوالا تيكال 0. دونك من هنا غنستنتجو شنو؟ دونك ان عندي يو دي 2 كتساوي ليا موان يو 2 بلس يو ار وقلنا يو 2 تيكال كوا هو يو 1 و يو ار شنو هي يو 1 دونك يساوي ليا موان 2 يو 1 فوالا. دونك هادي يو دي 2 كتساوي ليا جوج مرات يو 1 فوالا. غنمشيو دابا للدوزيام انترفال. دوزيام انترفال فوالا. دونك دوزيام انترفال عندي فيه سي تيتا appartient à l'intervalle pi حتى ل 2 pi ياك من هنا حتى لهنا. شنو غيكون عندي U1 inférieur à 0 donc c'est-à-dire quoi أن VB moins VA كتساوي ليا VA moins VC inférieur à 0 égal à 0 donc هنا فوالا. كنستنتجو من هاد الاخر اللي عندي هنا دونك كنستنتج ان في بي صغر من في ا اي في ا صغر من في سي دونك غنستنتجو ان في بي ناقص قل صغر من في سي دونك لو بوتونسييل لو بلي زولفي هنا هو في سي فوالا. دونك هادي هو الصغير هذا الكبير دونك غتكون عندي هاد الديود هادي اللي غتكوندويزي لي هاد المره دونك دي 1 بلوكي اي دي 2 باسونت فوالا. دونك نحطو الشيما ايكيفالون توجور ملي كنحط الديتا كندير ليتيود ديال الديود ديالي دونك نحط الشيما ايكيفالون دونك البروميير ديود غتكون اوفير فوالا. دونك غندوزو نحط لا ريزيستونس ديالي هنا في الوسط دونك عندي هنا ار فوالا هاد دي 1 غنجي هنا دي 2 هي اللي غتكون عندي هاد المره محلوله دونك غنحط نرمز لها بحال هكذا دونك كونتاكت او فيرمي فوالا.
دونك عندي هاد دي دو ها الار ديالي. دونك نحط لي زيليمون اللي عندي ديال السيركوي. دونك عندي يو ان هي هادي، يو دو دونك توجور راه كيبقاو توجور نفس الشيء حتى في الاول، حتى في الاول يبقى عندنا و اي دي ان اي ار يو يو ار، وعندي هنا يو دي ان واليو دي دو، وهنا الاي ار ديالي. فوالا دونك غنكمل دابا نخرج حتى الشيما ايكيفالون. من الشيما ايكيفالون ديالنا نخرج لي زيليمون ديالي. دونك اول حاجه نحطها هي عندي ان عندي يو دي 2 كتساوي 0 والاي دي 1 كتساوي 0. دونك باين هذا حيت هذا بلوكي، دونك كتكون اي ديالو كتساوي 0 وهذا باسون. دونك الاو ديالو تكون كتساوي 0. دونك بحال السلك يعني لي دو بون ديالو يكونوا ايكو بوتونسييل. دونك يكون عندي ما كاينش ديفيرونس دو بوتونسييل دونك يكون انتيغال 0. فوالا غنكملوا نمشيو لي زوتر زيليمون. دونك فوالا غنمشيو الاي ار كتساوي لي هاد المره اي دي 2 لي ار كتساوي اي دي 2. من بعد غنخرجوا شحال شنو هي، غنمشيو لليو ار، غنمشيو لواد ماي. فوالا هنا هاد المره عندي هنا يو ار بلس يو دي 2. دونك فوالا عندي السيركوي كله فيرمي. فوالا دونك ماشي بحال قبيله. دونك بلس يو 2 كتساوي لي 0. دونك هاد البي مع تات مع بي تات مع بي تات مع بي، دونك يعني بحال رجعنا للزيرو كيساوي 0. دونك كنستنتجو من هنا دونك ان عندي هاد الطونك هادي كتساوي 0. دونك يو ار ايتيغال كوا ايتيغال موان يو 2. دونك كتساوي لي موان يو 1 حيت يو 2 كتساوي يو 1 موان يو 1. دونك بما ان هادي عندي هادي راه هادي نيجاتيف في هاد الانترفال هذا، دونك الموان ديالها تولي بوزيتيف. فوالا غنكملو. دونك هنا غنرجع لهادي، دونك كتساوي لي موان يو 1 سور ار حيت لوا دونك كتساوي موان كتساوي يو ار سور ار ولا يو ار كتساوي موان يو 1 سور دونك موان يو 1 دونك كتساوي لنا موان يو 1 سور ار. فوالا شنو بقى لي دابا؟ بقات لي يو دي 1. يو دي 1 غنمشي بنفس الطريقه درت قبيله. دونك هنا هاد المره عندي هاد التات البي مع البي وهنا الفوق التات مع التات، دونك غندير بلس. دونك عندي يو 1 كتساوي ليا يو ار بلس يو دي 1 امبليك كوا. دونك ان يو دي 1 كتساوي ليا شحال؟ كتساوي ليا يو 1 موان يو ار، و يو ار ايتيغال كوا كتساوي ليا هي موان يو 1. دونك شنو كنسجلو عندنا يو دي 1 كتساوي ليا جوج يو 1. فوالا دونك جوج مرات لتحت. فوالا دونك حنا خرجنا لي زيليمون ديالنا كاملين اللي عندنا. بقى لي دابا الطراساج ديالهم. دونك غنرجع نمشي لهنا الاخر ديالي ونحط هاد لي زيليمون اللي كاين عندي كل حاجه نطراسيها بالاخر ديالها اون كولور ديفيرونت على الاخرى. غناخدو ديفيرون كولور. دونك غنمشي اول حاجه غنطراسيها هي اليو 1 هي عندي يو 1 هي اي 2 قلنا. فوالا حتى راه حتى خدينا هنا اون غومارك حتى خدينا لي فلاش هنا عكس راه عطانا نفس ريزلت. راه خدينا يو 1 هاد الجي و يو 2 هاد الجي راه عطانا نفس ريزلت اللي كاين عندنا. فوالا غنمشيو غنطراسيو اليو ار. دونك في البروميير بيريود دونك عندي هنا اليو ار كتساوي ليا بروميير بيريود عندي يو ار ايتيغال يو 1. فوالا نرسم يو ار ايتيغال يو 1. ها يو 1 هي هادي. فوالا نرسمها. فوالا غنمشيو لدوزيام بيريود. يو ار ايتيغال كوا؟ يو ار ايتيغال موان يو 1. يو ار ايتيغال موان يو 1. دونك يو 1 هي هادي، دونك غتاخد ليا موان يو 1 هي هادي الفوق. انا طراسيت دونك غتبقى غاديه بحال هكذا. دونك كاع كلها في لي زانترفال كاملين غتولي عندي بحال هكا. داكشي كنسميو تا هو قلت لكم في الاول قلت لكم راه دوبل التيرنونس. دونك ما كيعطيناش ماشي بحال الاولين كانت فيه سامبل التيرنونس كان فيه سول التيرنونس بحال هكذا. هذا فيه دوبل التيرنونس. هذا التيرنونس ولا التيرنونس الثانيه نفس البيريود ديالي هو هذا خدا دوبل التيرنونس. فوالا دونك هذا هو يو ار. غنمشي نرسم دابا الاي ار. الاي ار قلنا كتساوي ليا توجور كتساوي ليا هي يو 1 سور ار. دونك كتكون بحالها كتساوي ليا يو ار سور 1 سور ار. دونك كتكون بحالها مي صغيره. دونك فوالا دونك فوالا فالور ماكسيمال ديالها هي
UM sur R. فوالا هذه شكون هي هذه؟ قلنا هي ER. فوالا غناخدو دابا مثلا الاي 1 غتكون كتساوي لي هنا كتساوي لي اي ار، وفي الدوزيام انترفال قلنا كتساوي لي 0. فوالا وال اي 2 اي دي 2 دونك هنا كتساوي لي 0، وهنا في الدوزيام انترفال كتساوي لي دونك هذه اللي بالموف هي اي 2 وهذه اللي بالصفر هي اي 1. فوالا بقى لي شنو اي دي 1 و اي دي 2 اي دي 1 اي دي 2. دونك غنحاول نرسم دوطخ كولور. دونك فوالا غناخد هنا نفس لاكور عندي. دونك هنا رجعنا للاخر ديالي، غنرجع هنا نلقى اي دي 2 اي دي 2 في بروميير انترفال تيغال كوا هنا كتساوي ليا موان 2 اي 1. دونك موان 2 اي 1 دونك غيكون عندي هنا انا غتر هنا نورمالمون خصني ندير الاي 1 دونك كتغتر هنا دونك كدير بحال هكذا بحال هكذا، ومن بعد هنا تانيلا. نفس الشيء بالنسبه للاي دي 1 غتستنى نفس الريزولتا بحال هكذا، غتعطيك كتاخد طونسيون دوبل. وهذه بارمي لي زانكونفينيو ديال هذا المونتاج هذا، ان لا ديود كتسيبورتي دوبل ديال البويسونس ديال بارابور مع المونتاج ديال بون كراس. وعندنا بارمي لي دوزيام انكونفينيو اللي عندي هو ان كان خصنا ضروري بزوان ديال سوك عندنا ترونسفور ا بوان ميليو. دونك هذا بارمي لي زانكونفينيو. دونك غنمشيو لي فالور موين لي فالور افيكاس. دونك غنمشيو لا فالور موين. دونك لا فالور موين عندي هنا راه هي نفس لا فالور موين اللي كانت عندي في المونتاج ديال قبل. دونك فالور موين في موين ولا يو ار موين فوالا كتساوي ليا. دونك كنعاود نكتبها لكم بين ديفيرونت اكريتور. دونك هنا ار هادو كاع لي زيكريتور كيساوي الاخر. دونك شنو كتعطي عندنا لا فالور موين ديالنا؟ دونك سي عندنا الدوبل ديال ديستريبيسيون ديال هادي. فوالا دونك يعطيني جوج من داك الديستريبيسيون اللي كانت عندي في المونتاج الاولاني اللي هي اي في ام ولا اي ام ماكسيمال سور بي. دونك غنمشيو لا فالور موين ديال اي ار كيساوي ليا هي جوج اي ام سور ار بي. لا فالور موين ديال اي 1 ولا الاي 2 اللي حسب اللي بغينا حنا الاي 1 ولا الاي 2 غيكون كيساوي ليا لا فالور موين ديالهم. فوالا هادي موين فوالا كتساوي ليا الاي ام حيتاش عندي غير في واحد اون سول انترفال. دونك اي ام جوج مرات دونك اي ام سور بي. فوالا بي ار. فوالا غنمشيو للطونسيون. دونك اليو دي 1 موين كتساوي لي شحال؟ دونك كتساوي ليا نفس الاخر حيتاش عندي جوج مرات من هذا. دونك بحال الديستريبيسيون عندي هنا راه كاين عندي هنا. دونك ما كاينش عندي هنا تانيلات هنا. دونك مي راه مدوبله عندي هنا. دونك كتعطي نفس الفالور موين اللي كان عندي قبل مي افيك ان سين نيجاتيف. فوالا نفس السيرفاس اللي كاين عندي هاد لا سوم ديال هاد الجوج راهم معاودين عندي في هادي ياك. وهنا ما كاين والو. دونك غيكون عندي نفس الاخر ديستريبيسيون. دونك فوالا عندي هي جوج موان بعد اللي قبل عندي يو ام سور بي. فوالا حنا خرجنا لي فالور موين ديال كلشي. دونك بقى لي لا فالور افيكاس ديال الاخر. دونك اي ار افيكاس كتساوي شحال؟ دونك الا مشينا الاخر عطاتنا نفس الريزلت اللي كانت عندي قبل. دونك كتعطينا يو ام سور راسين دو 2. فوالا ونفس الشيء داكشي اللي كان عندي قبل نفس لا فالور افيكاس ديال هذه هي بحالها. هنا غتقسمي على ار دونك غتعطيك نفس الاخر اللي كان عندي قبل. فوالا دونك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دونك دابا ندوزو ان شاء الله ليكزيرسيس اللي غتخدمو. دونك غتاخدو نفس المونتاج اللي كان عندي قبل نفس المونتاج الا ان لي ديود غيكون عندي في سونس انفيرس. دونك غيكون عندي بحال هكذا. فوالا كتجي غناخد لا ريزيستونس ديالي هنا في الوسط. فوالا غناخد ترانسفورماتور ديالي هو هذا بوان ميديان. دونك انا اي
غنبدل لكم شويه هذا ليسونس باش تفهموا بان نفس داكشي اللي كان عندنا قبل راه هو اللي غيكون عندي هنا. دونك ايدو خديت هاد المره لتحت. فوالا دونك هاد دي ان هاد دي دو غنحطو الطونسيون ديالنا هنا، الطونسيون ديالك هنا، و لي زيليمون الاخرين هاد الطونسيون ديالي هو هذا ديال اي ار. دونك اي ار اي ار اي ار. دونك لي زيليمون الاخرين اي ان باردون ماشي هكذا اي ان اي ان اي دو. فوالا دونك صافي تحطوا ها لي زيليمون ديالكم. دونك غديروا نفس ليتود اللي درت انا دابا عاد غديروها نتوما ان شاء الله. يلا الله يسر الامور.